اهلا وسهلا، اش كتعاودوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ انا عارفاكم كاملين بكم مزيانين ونشطانين وطايحين لي على السوف والشباك، ياك البنات؟ اجيو اجيو نبداو. اول حاجة في هذا النهار غادي نحمصوا الطحينه البنات. واخا الصراحة ما حمصتوش كامل، النص ديتو للفران والنص اخر حمصو في الدار البنات. صافي كما كتشوفوا هنايا قرب يشبر اللون ديالو. واجيو دابا باش نكوزو غادي نشوفوا النوا ديالنا. شبرنا الفوطه، غسلناها مزيان البنات، مسحنا النوا ديالنا مزيان. والفران déjà عندي شاعل، سخنته مزيان، ومن بعد غادي ندخل النوا ديالي باش يتحمر. هنا البنات ضروري خصنا ندهنوه بشوية ديال الزيت. انا كنشارك معكم الطريقة ديالي. انا دهنته بالزيت، والفران عندي déjà سخون وطفيته مرة نهائيا البنات، وجالسه معاه وانا كنقابلو شوية بشوية حتى حرقت يدي. ولكن واخا حرقت، المساعد الرسمي ما كيخطانيش، فيما مشيت عندي شي منزل في البيت وشي في الكوزينة ما كيخطانيش يا البنات. خطير خطير. كتحسوا بديك الشوطه ملي كيشوطكم، كتحرقوا راسكم باي حاجة، غير كتدهنوا كتحسوا بواحد البرودة، ولا غدا كتصبح فحال اللي ما عمركم حرقتوا يدكم نهائيا. انا الصراحة هذا راه تبارك الله دار طالع في 5 شهور البنات، وباقي عامر كما كتشوفوا، تبارك الله باقي عامر وما نقدرش نستغنى عليه. صراحة ننصحكم به كاملين البنات، هذا خصو كاملين غيكون عندكم فين ما مشيتو. ماشي كيصلح غير الشرقوم، راه كيصلح بزاف ديال الحاجات. وهنا كما كتشوفوا النوا ديالي واجد البنات، كنتكي عليه غير بيدي، كتسمعوا ديك الطق كيطرطق. المهم في الماكلة كيكون لذيذ. انا بقيت غير كناكل فيه رحمه الله، بقيت حتى اخر ساعه. كبديت في الاول كساليت والبنات قبل. وغادي نحمصو السنجلال حتى هو، نحمصوه في الكوكوط. هنا عندي كيلو البنات، كيلو ديال النوا وكيلو ديال السنجلال. هنا كنت غادي نعمل غير النص في الاول، ولكن ملي جبرتو وهذاك غيجي هو هذاك، تماره تماره غنضربوها في دقه واحده، وغادي نزيد النص اخر. هنا جمعت كيلو كامل في الكوكوط وصافي، العافية مهيله وبقيت كنحرك فيه. ماشي تبقاو دابا وساعة وانتم كتحركوا تحركوا حتى يدقدقكم يدكم يعياكم. غير كنقوس فيه وصافي البنات. صراحة والله الا دغيا كيحمر، ما كيديش شي وقت. هنايا بقيت كنقلب فيه حتى بدا كيطرطق البنات، كتسمعوا ديك الطراق طراق طراق. هنا الصراحة كنت قربت لكم باش تسمعوا ديك الطرطيق ديالو، ولكني انا في الاخر زولت الصوت مع الهرج ديال العواول والصوت والتلفازه، ما كتسمعوش. هنا هو واجد. ودابا مني سالينا التحمير وغربلنا الطحين. نتوما كتعرفوا الطحين ملي كيتغربل والغبابر ديالو كيطير في الكوزينه. المهم سالينا داكشي اللي عندنا د السفوف، حيدناه لواحد الجهه، غنخصصوا له فقط واحد النهار ديالو اللي غادي نخلطوا فيها البنات. ديك الساعة غادي نشارك معكم ان شاء الله في الفيديو. وهنا direct كوس هاد الطابله بيضة دغيا كتوسخ البنات، واخا الصراحة ما كنتعطلش عليها، كنغسلها بزاف، ولكن الابيض دغيا دغيا كيتوسخ. ودابا غادي نجوزو باش نسيقو. غادي نسيق هو الاولاني، غادي نبدا من داخل، عاد غادي نهود في الدروج البنات. انتم معايا. ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام. أيامه قدسية، غيم سقى الدنيا سلام، غيم سقى الدنيا سلام، وأظلنا شهر السلام. ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، تروي القلوب من الظما، والليل يعبق بالخيام، والعتق فيه هدية من ربنا حسن الختام، من ربنا. بنا حسن الختام، وأظلنا شهر السلام. وهنا البنات ساليت التسيق ديالي الحمد لله على راحه. عرفتوا اني كتسيق وكتحسوا بواحد الراحه، ولكني كاع ما قدرت نشارك معكم البنات الغداء. شاركت معكم غير شنو وجدت وصافي، لان التصوير كيدي الوقت، والصراحة كان فيا الجوع وتا الوليدات ديالي عملت داكشي بالزربه. شوية ديال الكبيده طيبتها في المقله، وعندي شوية ديال الشلاضه والتورتيه البنات عملتها غير هيدا صغارين، والعصير ديال الجعده وخزو البنات، وهو ولتشين واحد البراد اتاي. هذا هو الغدا ديالنا. الغدا خفيف ودغيا كيوجد. بالنسبة للكبده البنات شلطت غير واحد البصله رقيقه، شوية ديال الربيع، ومع ديك الكبده والتوابل، كتجي الصراحة كتجي مزيونه وكتجي لذيذة. وهنايا البنات النهار الثاني هذا عاد غادي نكملكم الفيديو، جاني شوية ناقص، واخا الصراحة عملت بزاف د الحاجات في نفس النهار وما تكمليش الفيديو. وهنا خملت هاد البلاكار، كل نهار وليت كنقص عليا شي حاجة، لان صافي ما بقيتش غنجمع عليا كلشي في دقه وحده، كتجي صعيبة والله الا كتجي صعيبة. دقدقت مرة ما قدرتش نتحرك، ايوا ما عندنا ما نعملو. المهم كما كتشوفوا هاد البلاكار البنات بها بديت هاد النهار، وقلت غادي نشارك معكم هاد الحكاكه خطيرة خطيرة البنات. عرفتي كتساعدنا بزاف، حسن ما نبقاو نحكوا بديك الحكاكه عادية هادي، والثمن ديالها مناسبة البنات ماشي. وفي نفس الوقت انا علياش عجباني فيها المواس بزاف، تقدر تعمل بزاف ديال الاشكال بزاف بزاف والله. وهذه كتساعد. انا بعدا دائما ملي كنت كنحك البطاطا اولا كنحك اي حاجة كنحك يدي، ولكن هذه نفعتني بزاف. بحال البطاطا هذيك اللي وريتكم دابا عاد فيها كنخشي البطاطا وكتحك، كتجي سهلة. كما شفتوا البارح وجدت التورتيه دغيا كاع ما فطنت بها، وعاد عندها بزاف ديال المواس، تقدروا تحكوا باي موس نتوما اللي بغيتو وصافي. هنايا كما كتشوفوا هاد البلاكار هادي رتبتها بهاد الطريقة، وبلاكار اللي تحت من البنات عملت فيها هاد اللي كنستعمل يوميا، وجبت ديك سوبيره البنات باش نبقى ننزل فيها الحريره وصافي. هادشي اللي كاين. والصراحة انا القشوع ما عندي شي بزاف، عندي شي حاجة اللي هي قليله، داكشي اللي كنستعمل يوميا البنات. صراحة باقي ما شريتش شي حاجة اللي غادي نستعملها نضياف، المهم داكشي اللي كنستعمل غير انا. وهنا نتاحيت عامله الكوكوت مقالي ليمول عصارة ديال القهوة، وهادوك نداخل ديال الضو كريب، واحد ديال الكريب، واحد الا تسالات لي البوطه وصافي. هادشي اللي كاين. واللي تحت من نعمت هادي فيها البطاطا وديك قراعي الماء كنعمرو من الا مشاو الماء، مقلة درغايف، وهاديك الشيء اللي كنستعمل في العجين. المهم رتب داكشي غير على داكشي قد جهد صافي البنات. هاد البلاكاري الصراحة خصو يكون عندك les étagères باش غتجي التستيفه فيها مزيونه. وبلاكار اللي في الجنب من عملت فوقي هنايا ديال الخبز، وعملت ديك طاجين البنات، طاجين، وهاد les moules ديال الكيك، وعملت هذيك كاخه ديال الكيسان، هذا بانيني، وهذه ديال الكيك، هذه كنزلها هنايا ديال التصوير، كيبقاو يهزوها الوليدات كنخاف عندك يهرسوها. وهنايا عندي هذا ديال الطحين، هاد السطوله ديال الطحين، وكيتسناني العجينة البنات هنايا عاد خصني نجوز باش نعجن. وانتحيت هذا كنعمل فيهم المواد الغذائي، هادو الصراحة واعرين هاد المنظمات يا سلام البنات. وهذه خويت فيها التمر، انا التمر ما كيخطانا شي ضروري، خصني في الصباح ناكل جوج التمرات عاد كيجوز لي نهار مزيان، كيتعوض لي ال tension البنات. انا عندي ال tension كيطيح لي بزاف وفقر الدم، ايوا الحمد لله وصافي. وهنايا هاد الشيء ديال سي سعيد، هذا ضروري غتكون عند واحد البلاكار ديالو وفي الجنب ديالو عامله فيها شوية ديال الشريحة في ديك الجبانيات وصافي. وبالنسبة لفوق مرة ما عنديش شي حاجة اللي هي بزاف، عامله واحد الكخد كيسان وديك الشوايه ديال الضو، وبلاكار اللي في الجنب ديالو ما البنات حتى هي عندي واحد الكسكاس صغير، وهذيك قلي ديال الفريت، وكرتونه ديال كسرونه البنات باقي فيها 3 جدادين، والعصاره ديال الليمون، وعندي تما ديك اللي ديت ديال اوريفلام السخان ديال الماء. وصافي هادشي اللي فيه. واخا بلاكار صراحة كبير نداخل، انا قربتهم غير هنا باش يجوني ساهلين باش نجبدو. وصافي هادشي اللي كاين. هاد بلاكار هي اللي خملت وصافي وشاركتها معاكم، وان شاء الله نهار اخر غادي نخمل بلاكاريس اخرين. دابا نوريهمكم البنات، هادوك باقي كيستناوني تماره والله، ولكن ما عندنا ما نعملو. كيعجبني الصراحة من كيدخل رمضان، هو الصراحة دائما نقيين ودائما ممسوحين، ولكن حنا المغربيات ما شاء الله خصنا ضروري ما نخملو الكوزينة باش كنحسوا بديك الاجواء ديال رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة والهنا وشي رزيق يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين. صافي البنات، هذا هو بلاكار اللي شاركت معكم. يلا بسلامه، تسناوني ان شاء الله في الفيديو المقبل. مع السلامة.